تتوقف عن السعال. 90% وصفة توقف عن السعال. اللي عندهم الكحة معناته الكلام، اللهم صل على سيدنا محمد، اللي عنده بلغة، اللي عنده مشاكل، اللي عنده ضيقة نفس، الرئتين أو مسكرات أو عندك مشاكل فيهن، اللهم صل على سيدنا محمد، أعطيك وصفة إن شاء الله للأطفال وللكبار. كل اللي عليك اللهم صل على سيدنا محمد 300 جرام مي، 10 ورقات صغار، وتخلي المي تغلي شوي شوي. بعد ما يغلي ويخلص بنزله اللهم صل على سيدنا محمد. وإيش بسوي؟ بصفي المي، بجيب ليمونة وبعصرها عصير، وبصفي الليمونة وبديرها على الماء والغار. وفي نفس الوقت اللهم صل على سيدنا محمد بجيب 4 معالق عسل وبحطهن على المشروب وبلحلح. وبعد ما لحلح بجيب لي مرطبان